السلام عليكم، مساء الخير عليكم كاملين اصدقاء متابعين المشاهدين ديال على قناه اليوتيوب. معكم عصام، تحيه طيبه لكم وتحيه طيبه لجميع المشاهدين ومشاهدات القناه في حلقه جديده من انفو كانتي. كنتمنى الجميع دوام الصحه والعافيه وتكونوا مرتاحين البال وتكونوا في امان الله وتكون معنا لا شونس. فكيف ما شفتوا اليوم غامرت بلا لين ديال جوج وسبعة. دونك هادو هما لي كورس. بعض المرات كناخذوا دي شوا ما كيكونوش في المستوى. دونك هادشي اللي كان، هادو هما لي كورس. ندوزو دابا نتكلموا على الكانتي ديال نهار 3 في البودروم ديال دوفيل. اذا غادي نبقاو في الميتينغ ديال دوفيل وفي البودروم ديال دوفيل اللي غادي يجرى فيه الكانتي بلس ديالنا. الرينيو اون البروميير كورس ديال البروغرام هو الكانتي ديالنا اونديكاب ديفيزي بروميير ايبروف. لا ريفيرونس ديال لا كورس زائد 20 وغادي نجريو في 2000 متر. ما كاينش بزاف ديال لي بارطون، كانوا 14. الرقم جوج ديجا مديكلاري نون بارطون دوفيس، دونك بقاو 13. هاد 13 ديال لي بارطون 4 سنين وما فوق، هذا هو السن ديالهم، ومخلطين في المال اي هونغر، وغادي يجريو في التيران بون سوبل. دونك هادو هما المعطيات بالنسبه للديبريف ديالنا الكانتي. ودابا نديطايو هاد لي 13 بارطون اللي بقاو معنا في البروغرام. اذا نبداو مع الرقم واحد، فيسيل دهولي. هاد لا فيميل ديال 6 سنين غادي يكونوا معنا 3 ديال الفيميل في البروغرام غدا. فيميل اللي ما ربحاتش يعني تقريبا من شهر 3 ديال 2020، ولكن فيميل اللي ديما كدير الكورس ديالها وديما يعني كدير الماكسيموم ديالها باش تسالي في لاريفي ديال لي كورس اللي كتجري فيهم، يعني كلكو سوا في الكازون في البيست اونسابل في بغي في الرمله. دونك ما عندها حتى شي مشكل. عندها 41 فالور، فكنظن ان لا فالور هي اللي كتخليها انها ما كتربحش بزاف. مي كنظن غدا ماشي شي كانتي كبير بزاف، فممكن انها علاش لا هذه مده ما ربحات، علاش لا انها تربح. دونك بروميير شونس الرقم واحد، فيصل دهولي. رقم 3 باجي هاد الهونغر ديال 8 سنين، الهونغر اللي كنعرفوه يعني مده طويله، يعني ملي بدا لا كارير ديالو وكان عند جون إدوار هاموند بعد ما اعتزل هاد لونترينور هذا. فشفناه يعني بدل لونطوراج ديالو وبدل ليكوري ديالو. عاود لك الموقف لا كومبيتيسيون من شهر 12 ديال العام اللي فات حتى لشهر 7 ديال هاد العام، كيرجع لا فورم ديالو شويه بشويه. شفنا سلنا 4 في الكانتي بلس ديال 27/7. عاود لي وحقا 8 سنين باقي عنده شويه ديال لا كاليتي باش ياخذ دي بلاص. المشكل هو انه اتونتيس، يعني عاود لي كيتسنى في الباركور. دونك خاصو يدوز كلشي مزيان وما يضيعش بزاف ديال ديال الوقت باش يرجع. دونك الا دات عنده باركور مزيان غدا فممكن يجي ياخذ ان 4 5 بلاص. انا غادي نحطو في الخانه ديال اونكا دو نون بارتو. هذا الرقم 3 باجيل. رقم 4 اللي تي فايت هاد الهونغر ديال 4 سنين. هونغر اللي هو كان موقف على كومبيتيسيون من شهر 11 ديال العام اللي فات لشهر 4 ديال هاد العام. فلا بدا من لي كورس باش يلقى لو ريتم ديال لي كورس ويلقى لو ريتم ديال لا كومبيتيسيون. فداك الشيء اللي كان شفنا كيرجع حتى هو لا فورم ديالو شويه بشويه. خدينا ان دوزيام بلاص في الكانتي ديال 1/8 من هاد الشهر، ولكن كانت غير مع لا جينيراسيون ديالو، يعني غير مع الخيل ديال 4 سنين. دونك غدا غادي يجري مع خيل كبر منه. الا داز كلشي مزيان حتى هو وتادابط مع هاد لي كونديسيون ديال لا كورس فممكن انه يجي ياخذ ان بلاص. فلوجيك بروميير شونس لهاد الرقم 4 بروميير شونس. رقم 5 زيلونديا. هاد المال ديال 4 سنين، هاد العود هذا اللي يعني في 13 الكورسه في لا ديالو ربح مره واحده. فانا كيبان لكم انه عود اللي ما كيربحش بزاف مي كياخذ دي بلاص اللي ممكن انهم ياخذهم لينا غدا في الكانتي، وخصوصا انه غادي يكون يعني مع كريستوف سوميون اللي غادي يعطيه الباركور اللي غادي يخصو، يعني ما غادي يزيد ما غادي ينقص مع كريستوف سوميون. نزيد على ان كريستوف سوميون نصح يعني لونطوراج ديال هاد زيلونديا باش انهم يديروا ليه لي زويير اعتقد استراليان باش يجرب بهم غدا. واش غادي موتيفيه، واش غادي يديروا ليه داك لو بلوس اللي خاصو. دونك هادشي اللي غنشوفوه غدا. مي كوميم مع كريستوف سوميو غادي نطونطي بروميير شونس كود بوكر مع هاد زيلونديا رقم 5. رقم 6 مانيفيكو. هونغر ديال 6 سنين لونطرينمون ديال دافيد سماكا. عاود اللي كيعرف يقرا وكيعرف يكتب يعني في هاد لا كاتيجوري ديال اللي كانت بلس 27 كانت مجريهم في لا كارير ديالو. فهنا كتبان لكم الاكسبيريونس الكبيره اللي عند هاد المانيفيكو. مي الا جينا نشوفوا لي ستاتستيك ديالو ديال 2021 فكنلقاو على انه يعني داير لنا واحد البوز ويعني ما كنشوفوش شي حاجه كبيره. استفد من هادشي كامل لانه ملي ما كيديرش دي كورس مزيانين لي زونديكابور كيميكو عليه شويه والفالور ديالو كتهبط. راه وصلت دابا ل 35 اونص، يعني من 40 في بدايه ديال العام وصلت دابا ل 35 اونص، يعني بدا كيتقاد لا فالور ديالو. مي
ما عرفتش يعني كيف ما كتعرفوا يعني واحد النهار كنفيقوا حتى حنا ما باغينش نخدموا، ممكن حتى هذا العود هذا يعني ما تلاش باغي يخدم يعني صافي طلع ليه الدم من لي كورس. مي ردوا البال، ممكن ترشق عليه يدير لا كورس ديالو. غادي نعطيه دوزيام شونس، ريسكي مي هادشي اللي كاين. دوزيام شونس المانيفيكو رقم 6. رقم 7 تيرانيا، هاد الهونغر ديال 6 سنين لونترينمون ديال نيكولا كولغي. هاد الهونغر هذا اللي شفناه في لالين وشفناه في لا كورس ديال 7-8 اللي كانت في البيست اون سابل في بغي. فهذاك الناس اللي نون بلاسي بتعود كونترا دوك مشى ملعوب ولكن ما دارش لا كورس ديالهم. ما عرفناش يعني شنو كان المشكل داك النهار، واش لا فالور اللي ممكن انه ولات ليميت يعني وصل البلافون ديالو هذا العود هذا، ولا انه اتونتيس لان كنعرفوا ان هذا العود اتونتيس دونك خاصو يدوز كلشي مزيان وخاصو ان كورس سيليكتيف يعني خاصو الخيل اللي في الراس ما يهزوش فرانه ما يعني خلوا لا كورس غادا سيليكتيف باش يقد يرجع. سينو الا كان عندك شي عود في الراس وهز فرانه ما وباش ديماري انت معاهم في دقه واحده فكتكون كومبليكي على هذا النوع ديال الخيل. دونك غادي نعطي بروميير شونس لهذا الرقم 7. كنظن ان ليكوري ديال نيكولا كولغي رجع شويه لا فورم ديالو. كود بوكر بروميير شونس الرقم 7. رقم 8 دوراتزيو، هاد الهونغر ديال 4 سنين، هونغر اللي بدا لا كارير ديالو في الالمان وجينا من الالمان. هاد العاود هذا بالمناسبه غادي يكتشف لي زونديكاب غدا وغادي يكتشف هاد النيفو ديال لي كانتي بلس. عاود لي تا هو شفناه في البدايات ديالو ملي جا لفرنسا جرى مع ستيفان واتيل لونترينور ديالو وكانت في لاكورس ديال 5-8 وخدينا ان 7 بلاصه هذاك النهار. ما عرفناش يعني واش باقي ستيفان واتيل كيقلب على دوك لي بوطون كيقلب على دوك لي ريغلاج اللي ممكن يحسنوا من المردود ديال هذا العود هذا. فهادشي اللي غنشوفوا غدا مع هاد دوراتزيو. الى ستيفان واتيل كيف ما قلت لكم لقى لي سيكري ديال هذا العود هذا ممكن نشوفوا منه شي حاجه. سينو راه هادشي اللي عطا الله وهذه لا كاليتي اللي عنده. غادي نطونطي دوزيام شون دوراتزيو رقم 8. رقم 9 مونتيسكو، هاد المال ديال 4 سنين غادي يكون اول بارطون ديال الياس ميخالدين اللي عنده جوج ديال لي بارطون غدا في الكانتي. عاود لي تا هو باقي جديد يعني يلاه 5 ديال لي كورس في لا كارير ديالو غادي يكتشف في هاد النيفو هاد لا كاتيجوري ديال لي كانتي بلس غدا. دونك ما عندناش شي فكره كبيره يلاه 5 ديال لي كورس غادي يكتشف لي كانتي. ستيفان باسكي كنعرفوا انه يعني احسن ما كاين حتى الساعه بالنسبه لي جوكي في لي كانتي. علامات استفهام كاين بزاف ديال لي بوين دانتيروغاسيون اللي غادي تخليني نعطيه دوزيام شونس. مي كيف ما قلت لكم مع باسكي كلشي بوسيبل في لي كانتي ولكن انا غادي نكتفي بدوزيام شونس لهاد رقم 9. رقم 10 سان بابلو، هاد المال ديال 5 سنين مال اللي غادي يجري تاني كانتي بلوس لي في لا كارير ديالو بعد ما جرب الحظ ديالو في 22/3 من هاد العام وكانت يعني بلا فالور ديال 31 وما دارش لا كورس ديالو. فتبدلوا شويه ديال الحوايج وتزادت لا فالور ديالو وصلت دابا ل 33 غادي يجرب بها غدا. فاذا كان جرب 31 وما جاش وغدا غادي يجرب 33 دونك هادشي كيفسر هادشي غادي نكتفي معاه بدوزيام شونس. رقم 12 ولا رقم 11 عفوا رقم 11 عفوا استرولوجيا فيلم ديال 5 سنين. هاد الفيلم هادي اللي يعني تقريبا من اللي بدا العام ديال 2021 وهي كتريبيتي كاع لي كورس ديالها ما كتربحش مي كوميم كدير لي كورس ديالها وكتسالي ديما وكتاخذ الشيك ديالها دونك كتكمل المهمه ديالها. فيلم اللي عندها بزاف ديال الاكسبيريونس في لي كانتي 12 الكانتي باش تربح. ما عرفتش يعني باقيين كيقلبوا على داك لو بلوس وعلى داك الشيء اللي خاصه باش تربح. مي بوغ لي بلاص كانتي في 13 ديال لي بارطون فلوجيك بروميير شونس لهذا الرقم 11 استرولوجيا. رقم 12 نايس دانس مان، هاد الهونغر ديال 5 سنين، هونغر اللي غادي يكون سيبليمونطاه لونطوراج ديالو باش يجري في الكانتي ديال غدا. عاود اللي كنعرفوه مزيان انه الا كان البون تيران يعني كيكون مزيان هاد العود هذا وعنده لي موين باش انه يسالي في لاريفي ديال الكانتي بحال اللي دار لينا في الكانتي ديال 18 7 وخد لنا ان دوزيام بلاص ب 32 فالور. فكيف ما كتعرفوا القاعده قبل ما تلعبوا هاد نايس دانس امان قلبوا ليطا دي تيران غدا الصباح وشوفوا لانديس ديال التيران كيفاش الا كان البون تيران فلعبوا لانه كيلقى لي كونديسيون اللي كيبغي. كان تيران تري سوبل كولون الى اخره فهنا كتولي المهمه ديالو الصعيبه. مي بوغ يعني هادشي كامل غادي نعطي بروميير شونس لهاد العود هذا. كنظن ان التيران ممكن يكون بون سوبل غدا ممكن يساعد. بروميير شونس للرقم 12 نايس دانس مان.
رقم 13 هوت سبيد مال ديال 4 سنين مال اللي غادي يكتشف حتى هو لا كاتيجوري اللي كانت بلس غدا عاود لي نقدروا نقولوا عليه انه شفناه في دي زونديكاب يعني موين بهذا المعنى هذا عاديين، مي غدا غادي يطلع شويه في لي زيتاج وغادي يجري في هذا النيفو ديال كانتي ماشي شي كانتي سبيسيال وشي كانتي كبير بزاف. ممكن مع هاد الخيل هادو مع البوا صغير ديالهم يتجلسوا ياخذوا 4 بلاص كيف ما اسبق لنا شفنا في كانتيات من قبل. مي انا غادي نكتفي بدوزيام شونس ونبغي نشوفوا كيفاش غادي يبدا في هاد لا كاتيجوري ديال لي كانتي هوت سبيد رقم 13 دوزيام شونس. اذا نكملوا مع رقم 14 فور جينيريشن هاد لا فيميل ديال 50 وثاني بارطون ديال الياس مخالدين اللي عنده جوج ديال لي بارطون في الكانتي فيميلا اللي في هاد الزون دي بوا او يعني في هاد البوا ديال 31 وهاد لا فالور عفوا ديال 31. فكنشوفوها قد تاخذ دي بلاص يعني في دي زون دي كاب اللي كاينوا انها غادا تجري في لي كانتي واش عندها يعني المهم باش انها تجري في هاد النيفو هذا. كيف ما قلت لكم بوا ليجي بوا خفيف ممكن انها تاخذ ان بلاص كانت ما فيش شي خيل بزاف يعني اللي جينا نشوفوا كاين 13 ديال لي بارطون كاين فيهم اللي غادي يتاثر من تيران فيهم اللي باقي ما رجعش لا فورم فممكن هاد الخيل هادو يستافدوا من الزون دي بوا وممكن انهم ياخذوا دي بلاص. فانا غادي نكتفي بدوزيام شونس دونك ما بغيتش نكثر عليكم كاين غير 13 ديال لي بارطون غادي نعطي في لا سيليكسيون ديالي 6 ديال لي شونس وغادي نحط واحد في اون كاد نون بارطون وغادي نحط يعني الخيل اللي كيبانوا لي انهم ممكن يكون صعيب عليهم الحال. فهادشي اللي كاين دوزيام شونس رقم 14 فور جينيريشن. اذا اصدقاء متابعين المشاهدين ديال على قناه اليوتيوب الاناليز ديال كانتي ديال نهار 3 السالات نتلاقاو في كانتي بلس واحد اخر. شكرا لكم وشكرا للجميع وغادي نخلي واحد لا فوتو صراحه يعني في الاخر ديال هذا الفيديو هذا فيها يعني التيكيت اللي لعبت اليوم يعني باش تعرفوا ان راه لي برونوستيك ولا داكشي اللي كنحط يعني في لاشين ديالي راه هو اللي كنلعب. دونك يعني الا ربحنا كنربحوا جميع خسرنا كنخسروا جميع. دونك هادشي اللي كاين. تحياتي لكم كنبعكم عصام باي باي.